السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. يا إخوة، حسن الخاتمة أعظم مطلب يطلبه الصالحون، لأن الإنسان إذا مات على خاتمة حسنة فإن مآله إلى الجنة بإذن الله. السؤال: كيف أحصل على حسن الخاتمة؟ الجواب: بالإكثار من العمل الصالح. فإن الإنسان إذا كان مشغولا بطاعة الله سبحانه وتعالى أكرمه الله سبحانه وتعالى بحسن الخاتمة. فهذه نصيحتي لنفسي ولإخوتي جميعا: أكثروا من الأعمال الصالحة، المحافظة على الصلوات وكثرة قراءة القرآن ولزوم الدعاء وكثرة ذكر الله سبحانه وتعالى وقيام الليل وغيرها من الأعمال الصالحة. فإن الإنسان إذا كانت حياته معمورة بطاعة الله سبحانه وتعالى فإن الله لن يخذله أبدا. ولهذا الصالحون الذين ماتوا على خاتمة حسنة كانت حياتهم معمورة بطاعة الله جل وعلا، يحرصون على الصلوات وعلى قراءة القرآن وعلى ذكر الله وعلى قيام الليل وعلى غيرها من الأعمال الصالحة. فكلما أكثر الإنسان من العمل الصالح أكرمه الله سبحانه وتعالى عند موته بعمل صالح يقبضه عليه. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم للخاتمة الحسنة، وأن يجعلنا من أهل جنات النعيم.